السماحة وانت عايزنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كالجل كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة وانت عايزنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كالغل التحية وبسلام أنشروا أحلى الكلام زينوا. Adapun niat sholat Idul Fitri adalah usolli Allahu Akbar. Saya ulangi, usolli sunnatal Idul Fitri rakataini mustaqbilal qiblati mahmuman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. هذا هو دين السلام. كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة وانت عايزنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كالغل التحية وبسلام أنشروا أحلى الكلام زينوا دنيا احترام أب محبة وابتسام أنشروا بين الأنام هذا هو دين السلام. دين السلام. التحية وبسلام أنشروا أحلى الكلام زينوا دنيا احترام أب محبة la ta'amal أنشروا بين الأنام هذا هو دين السلام. التحية وبسلام أنشروا أحلى الكلام Kami, Taruna PT Manasar, dari Kampalati, Sultan Aceh, mengucapkan